السلام عليكم ورحمة الله. معكم هيدو إلكترونيت. دائما العمل ديالنا مستمر حول الطابلو ولا l'Excel كيف ما شفنا في الفيديوهات السابقة في الخاصيات ديال les fonctions. Donc نبداو على بركة الله. أولا نحلو الطابلو ديالنا ولا l'Excel. هاد la feuille اللي déjà أنا قديتها فيها les élèves و les matières، يعني les élèves و les matières plus les notes، يعني كل élève شحال جاب في la note ديالو. كيف ما شفنا في الفيديو السابق كدينا la moyenne ولا la note ديال كل élève على حده. دابا نشوفو ال classement، يعني بعد ما حددنا la moyenne نشوفو ال classement، يعني شكون جا الاول، الثاني، الثالث، الى اخره. Donc باش نبداو، كيف ما قلنا، اي fonction كنبغيو نكتبوها كنديرو الرمز ديال تساوي. ثاني حاجه كنكتبو le nom ديال la fonction. هاد la fonction ديال ال classement سميتها rang، يعني هي rang بالنسبه الى rangement، يعني l'abréviation ديال rangement، rang. Donc هي هادي rang، كنجيو كنختاروها، كيعطينا هنا les paramètres ديالها. هاد les paramètres شنو فيها؟ Le nombre، يعني le nombre à ranger. ثاني حاجه هو la référence. هاد la référence هي la plage ديال ال rangement، يعني داك المجال ديال النقاط اللي غادي classer انا. ثالث حاجه هي l'ordre، يعني l'ordre هو واش décroissant ولا كرواسون، يعني واش تناقصي ولا تزايدي. صافي، اذا نبداو. اولا عندنا le nombre، le premier nombre اللي باغي ندير له انا le rangement هي هذه، هي 14، يعني 14 كاينه H4. اما كنكليك عليها H4 ولا كنكتب H4، عفوا، H4، H4، عفوا، H4، H4. موراها شنو غندير؟ غندير point virgule. كندير point virgule باش كندوز البارامتر الثاني. Donc عندنا كاينه point virgule وكاين deux points. بالنسبه لل point virgule كنديرها باش كندوز لواحد البارامتر موراه اللي هو واحد تابع الاخر، وكاين deux points. Deux points كنديرها باش كيكون عندي واحد la marge، كيف ما الى عقلتو فاش حسبنا total ولا la somme ديال سميتو ديال كل élève درنا deux points، يعني حددنا كاع les matières. كدير بارامتر الاول في ال cellule الاولى وكنمشي للاخرى مباشره، كدير بيناتهم deux points. Donc دابا deux points غنحتاجوها في la marge. La marge ديال اللي غادي نديرو فيها حنايا classement ديالنا هي من H4 حتى cellule H2. Donc H4، H4 deux points H2، نديرو كيف ما قلنا point virgule باش كندوزو l'ordre الثاني. موراها شنو l'ordre كيعطينا هنا؟ واش كرواسون ولا décroissant؟ نديرو حنايا كرواسون، يعني التزايد، اللي جاب الاول، اللي جاب الثاني، اللي جاب الثالث. موراها كنفيرميو la parenthèse ديالنا وكنكليكيو entrée. Donc عطانا هذا الرتبه ديالو هو 9. علاش؟ حيت حنا درنا l'ordre croissant، يعني اللي جاب اقل نقطه هو اللي غيكون الاول. Donc غادي نديرو دابا العكس، عفوا، غادي نرجعو وغنديرو l'ordre العكس وغتشوفو غيتغير. ها هي دابا غنديرو zéro décroissant، نديرو entrée. Donc هو عطانا nombre 1، يعني هذا هو الاول في la classe. الا جيتو تشوفو كاع هاد les nombres اللي عندنا هنايا، عندنا 14 هي الكبيره. Donc بقى لينا الطريقه الثانيه، كيفاش نديرو نابليكيو هاد ال classement على كاع les élèves. اولا قبل ما نمشيو نابليكيو، كاينه واحد الحاجه اللي هي مهمه. شنو هي؟ هي خصنا اننا نفيكسيو هاد la marge، حيت الا درنا l'application بلا ما نفيكسيو هاد la marge غادي يعطينا les cellules اللي هما مختلفه، ما يبقاش محافظنا على هاد la marge. Donc باش كنبغيو نفيكسيو اي بارامتر، شنو كنديرو؟ كنديرو دولار، الرمز ديال الدولار هي entre lettre ديال ال cellule، يعني كنمشيو lettre ولا الحرف ديال ال cellule كنفيكسيوه بالدولار. كنديرو دولار كيف ما كتشوفو، دولار من الاول ودولار من الاخر، كتبو entrée. Donc من بعد كنجيو باش نابليكيو هادي على كاع les cellules، كنجيو كما قلنا الاخر ديال ال cellule، هاد ناقص هاد الزائد هذا اللي كاين هنا، وكنكليكيو deux fois، هو كيعطينا l'ordre. Donc l'ordre الا شفناها هو فينا عندنا اخر واحد في la classe هو هذا اللي عنده 10.6. حتى شفنا هاد les notes غنلقاوه 10.6. السلام عليكم ورحمة الله. ولمزيد من الفيديوهات يمكن لكم تدخلوا la chaîne وتمشيو الخاصية ديال الفيديو، غتلقاو كاع les vidéos وكاع الشرح.